السلام عليكم، أنا اسمي دانة من قناة ألعاب دانة. اليوم راح أعرض لكم كخرز في ألوان وأسوي فيه أشكال وايد. هذا هو، وبعدي معه هو من ايكيا، وبعدي معه أشكال، بس الأشكال راح تجي معه بروحها. الحين بنسوي لكم شكل، بنعرض لكم شلون راح نسوي هذا الشكل. الحين راح اسوي لكم شكل بالقلب. الحين ناخذ اللون الاحمر، ندوره، نسوي لون احمر. خلصت اللون الاحمر، الحين ببدأ باللون الوردي. الحين خلصنا اللون الوردي، الحين نبدأ باللون البنفسجي. الحين عقب ما خلصنا اللون البنفسجي راح نبدأ باللون البرتقالي واللي هو آخر لون. الحين عقب ما خلصنا واللي هي آخر خطوة راح نستخدم أوراق شفافية، خرايط تلقونها بالمكتبة، بعد تحطونها مني بعدين تكونها. عقب ما تخلصون، بس مو انتو تكونها، خلوا اي احد كبير يكوي لكم. عقب ما سويت هذه الاشكال طلع لي حرف الدي، انا سويته، وردة، وساعة بس اختربت من الجنب، وعلم الكويت، رقية، ودياية، قلب الحب، ريال، وهابي فيس. كان معاكم دانة من قناة ألعاب دانة، مع السلامة.